بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة طبخه مع عزيزه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بالجميع. شكرا لكم على اللايكات، على التعاليق، على اللي دخل عندي سواء قديم ولا جديد، كنقول له مرحبا والف مرحبا. وما تنساونيش ملي تفرجوا في الفيديو ديروا like، حيت كتفرجوا ما كديروش like. ديروا like، الله يعطيكم الخير، باش هكا يطلعوا لي الفيديوهات ديالي، الله يسهل عليكم. اليوم ان شاء الله ندير معكم واحد الطاجين ديال السفرجل بالدجاج. دابا ندوزو لطريقه التحضير. عندي هنا الدجاج اللي مغسول، هنا غندير معدو التشوشات ديالو. عندي هنا بصله مقطعه رقيقه، هنا عندي عويل صغير ديال القرفه مع 5 الريوس ديال الثومه، هنا عندي معلقه ديال السمن، غادي ندير الخرقوم، سكنجبير، الابزار، غادي ندير الزيت، هنايا درت 4 المعالق ديال الزيت. كما كتشوفوا انا ما درتش الملحة، حيت غادي ندير هذه الضامه ديال الزعفران كتكون مالحة، وحتى السمن حتى هو راه فيه الملحة، والدجاج حتى هو راه مغسول بالحامض وهذا والملحه والخل، فما غنديروش الملحة، يلا غادي يجي هو هذاك. هنا درت ديك الضامه، غادي نخلط كلشي، غادي نزيد واحد نص كاس ديال الماء، نص كاس ها هو صافي، ونديرها تشحر فوق البوطه، تيتشحر لينا الدجاج مزيان. دابا درتها تشحر فوق البوطه، هنا عندي السفرجل، وهنايا الماء اللي درت فيه حامضه اللي غادي ندير فيه داك السفرجل باش ما يكحاش. ما غاديش نحيد له القشرة. غادي نقطعو بحال هكا. ما بقيت مغليط بين وبين. الا لقيتو تاخذوا هاد سميتو عليه هاد الشفرجل البلدي تيكون زوين، حتى في التنقية كيكون ساهل، دغيا كيتقسم. نكملو ونرجع معكم. هنا صافي كملتو في التقطاع، غادي نديرو باش يتسلق. غادي ندير مع واحد المعلقة ديال السنيده باش نحيدو ليه داك الحموضة. هنا عندي عويد ديال القرفه وغادي نديرو هنا. غادي ندير معاه هاد الحامض حتى هو. غير غادي يجيب الغليه غادي نحيد الحامض، ما غاديش نخليه، نحيد الحامض ونخليه هو يكمل السليق ديالو. الحق تيجيب الغليه عاد تحيدو الحامض. دابا نديروه في البوطه. هنا الدجاجة غتشحر. ما غنزيد لا ما لا حتى حاجة، غادي نسد عليه. وهذاك الماء اللي طلقات البصله هو اللي غادي نسدو عليه ويطيب فيه. الدجاجة حتى هي كيطيب، ما تياخذش وقت بزاف. هنا هو الشفرجل بعد ما تسلق غادي نحيدو له هذا الماء. غادي ندير له دابا العسل. ما عندكمش العسل تقدروا ديروا السنيده. غنديروا على قرفه لا والو، غندير غير العسل صافي. هنايا درت 3 المعالق ديال العسل كبار، وغادي نديرو فوق البوطه ونقص عليه البوطه، البوطه تكون مهيله. انا غادي نطفيها الفوق، سديت عليها البوطه. هنا الدجاج ديالنا طاب. الشفرجل حتى هو تعسل. دابا غادي ندوز باش نحط لكم الدجاج بعد ما طاب لينا كلشي. دوز باش ندير السفرجل. نكبو شوية من داك العسل اللي بقى لينا لتحت. انا غندير ليه انايا الرز الفيلي، الا ما كانش تقدروا ديروا القرفه من الفوق. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم على سعة الصدر ديالكم. وما تنساوش الله يسهل عليكم اللي تكونوا تفرجوا في الفيديوهات، ما تنساونيش من لايك، واللي ما دارش اشتراك يدير اشتراك باش نبقى هكا ديما نطلع لكم فيديوهات جداد. ومرحبا بالناس القدام وبالناس الجداد، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا في القناة ديالي، وكنتمنى لكم شهية طيبة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.